أهلا بيكم في قناة وصفة من دهب. يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال. النهاردة إن شاء الله هنحضر مع بعض كيكة جميلة جدا وألوانها مبهجة زي ما انتوا شايفين كده. كيكة بسيطة وطرية وسفنجية جدا وطعمها روعة. هنحضرها النهاردة بدقيق الرز، بيخلي طعم الكيكة ما يتوصفش من جمالها. مكوناتها بسيطة على فكرة، مش كتير، مش هتاخد منك وقت ولا مجهود، وإن شاء الله هتنجح معاكم من أول مرة لأنها بسيطة جدا ومش محتاجة أي مهارة في المطبخ. وأنا واثقة لو جربتيها بعد ما تتفرجي على الفيديو هتبدعي فيها وهتطلعيها أحلى من دي 100 مرة. شايفين مرتفعة ازاي وسفنجية، وطعمها بقى مش قادرة أقولكم. شايفين المسام بتاعتها جميلة ازاي، وألوانها بصراحة تفتح النفس. إن شاء الله تجربوها وتعجبكم وتقولوا لي رأيكم. يلا بينا نشوف الجمال ده اتعمل ازاي. عندنا هنا 400 جرام من دقيق الرز او نص كيلو الا شويه، او كوبايتين من الكوبايات المعياريه، وباكت بيكنج باودر ولون احمر، وزبدايه كبيره، ونص كوبايه من الزيت، وممكن تستعملي 3 معالق من السمنه او 3 معالق من الزبده، وفانيليا و3 بيضات، وكوبايه من السكر، والسكر حسب الرغبه، لو عايزه تزودي شويه مفيش مشكله. طبعا الكوبايه المعياريه او الكوبايه العاديه اللي عندنا في البيت اللي هي بتاعت الشاي العاديه. في بولة بقى اللي هنحضر فيها خليط الكيكة هنحط الثلاث بيضات الأول، وبعدين الفانيليا والسكر، وبعدين بمضرب البيض كده هنبتدي نضربهم لحد ما لونهم يفتح خالص زي ما هنشوف دلوقتي. الوصفة دي ممكن تعمليها بالمضرب العادي اليدوي، بس هتاخد منك شوية وقت لأن احنا محتاجين ان البيض يبقى باللون دوت. تمام. أول ما نوصل للون الفاتح ده والقوام يبقى هش كده، هننزل بالزبدية، والزبدية تكون كبيرة ما تكونش من الحجم الصغير. تمام. وهنضربها بقى حلو قوي كده مع الخليط دوت، وبعدين هننزل بالزيت والدقيق اللي عليه المنخول وعليه باكت بيكنج باودر او معلقة كبيرة مليانة. تمام. على فكرة هي سهلة خالص، مش هتاخد منك وقت خالص في اعدادها، 10 دقايق بالظبط، يعني احنا كده يعتبر خلصنا. تمام. هنضرب بقى الدقيق مع الخليط دوت لحد ما الدقيق يختفي طبعا زي ما احنا عارفين. تمام. ويبقى بالقوام اللي احنا شايفينه ده. لو حسيتي ان خليط الكيكة محتاج شوية لبن، ممكن تحطي له لحد ما نوصل للقوام اللي انت شايفاه ده. هنبتدي بقى نحضر بولة تانية عشان ناخد حوالي 3 معالق كبار من الكيكة اللي احنا عاملينها دي. تمام. عشان نحط عليها لون احمر، انا هنا مستخدمة اللون الاحمر. لو انتوا حابين ممكن تحطوا عليها معلقتين كاكاو وتبقى بالشوكولاتة، بس انا حبيت النهاردة اعملها باللون الاحمر ده عشان تبقى كيكة مبهجة كده. تمام. الالوان دي جميلة جدا، الطعام حلو قوي. هنقلب بقى حلو قوي كده لحد ما نوصل للون اللي احنا عايزينه. ما نحطش كتير مرة واحدة لان الالوان دي مركزة، احنا نحط حبة ونقلب ونبص عليها، لو محتاجة لون تاني نحط. تمام. في الوقت ده بقى هنكون مبطنين الصينية بتاعتنا بدهنة زيت او سمنة او زبدة اي حاجة، وهنبطنها بالدقيق، وننزل الدقيق الزيادة عشان ما يبقاش شكله مش لطيف كده بعد ما تخلص. وبعدين هنصب بقى خليط الكيك اللي احنا عملناه ده، وبعدين بمعلقة صغيرة كده هنبتدي نحط في كل ركن من أركان الكيكة كده في الصينية معلقة من خليط الكيكة اللي احنا لوناها زي ما احنا شايفين كده بالظبط. وبعصاية الشيش تاووك أو بأي حاجة رفيعة كده شبه العصاية بتاعت الشيش تاووك دي، هنبتدي نقلب كده الخليط الأحمر مع خليط الكيكة الفاتح بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، نعمل دوريات كده. تمام. ونحاول كده نعمل لها شكل حلو. طبعا انتوا بقى مش مشغولين بتصوير ولا مشغولين بإضاءة ولا حاجة، فانا عارفة وواثقة ان انتوا لو جربتوها هتعملوها احلى من دي 100 مرة، لانكم هتركزوا اكتر في الحركة دي بالذات، وهتعملوها احلى من دي مليون مرة. طريقتها سهلة جدا وبجد البيت كله هيفرح بيها. وتدخلوها على فرن 180 درجة، طبعا هنشغله من تحت بس، وهي مش بتاخد وقت، يعني ربع ساعة بالكتير قوي وبتكون خلص. طبعا هنختبرها كده بخلة الأسنان أو بالسكينة بأي حاجة، لما تكون نضجت خالص بنطلعها، بس هي مش بتاخد وقت. تمام.
وهنطلّعها بقى نقطّعها زي ما أنتم شايفين كده، ويبقى عندنا الكيكة الرهيبة دي. شايفين جمالها عامل إزاي؟ تحفة والله يا جماعة. والتجربة فعلًا إن إحنا بدّلنا الدقيق العادي بدقيق الرز مخلّيها رهيبة وطعمها فظيع. إن شاء الله تجرّبوها وتعجبكم وتقولوا لي رأيكم. مع ألف سلامة.